The next expression is stay in touch. Stay in touch. Traveling mercies, and off he went. Stay in touch. Traveling mercies, and off he went. Stay in touch. Stay in touch. Stay in touch. Stay in touch. بالبلدي كده خليك فاكرني واوعى تنساني. The word touch in this expression كلمة touch في التعبير ده doesn't mean physically touch مش معناها ملامسة جسدية but it means stay in communication keep in contact معناها خليك معايا على تواصل أو خليك معايا على اتصال. والتعبير ده تقدر تستخدمه مع شخص انت تعرفه سواء في حياتك الشخصية أو العملية أو جار كان عايش جنبك لسنوات طويلة وكان بينكوا صداقة جيدة والشخص ده هيضطر انه يبعد وانت هتفقده وعايز تحافظ على التواصل مع الشخص ده فساعتها هتقوله keep in touch keep in touch with me معناها خليك دايما على تواصل معايا وخليك فاكرني واوعى تنساني. But Brown will stay in touch with you. But Brown will stay in touch with you. Will stay in touch with you. Will stay in touch with you. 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 You want to stay in touch? You want to stay in touch? Stay in touch. Stay in touch. Stay in touch. So always keep in touch with me. دايما خليكوا على تواصل معي. The next expression is how's it going? How's it going, everybody? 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 How's it going? بالبلدي كده ايه الاخبار؟ يعني مثلا بتكلم صاحبك في التليفون فبتقوله Hi, how's it going? ايه الاخبار؟ الدنيا ماشية ازاي معاك؟ فهو يرد عليك ويقولك Hi, I'm good, I'm well. انا كويس، تمام، ماشي الحال. او لو مثلا قابلت جارك بالصدفة في السوبر ماركت فبتشاورله وتقوله Hey, how's it going? ايه الاخبار؟ الدنيا عاملة ايه؟ فهو يشاورلك ويقولك Hey, not too bad. ماشي الحال، مش أسوأ حاجة يعني. ودي بتكون صيغة informal or friendly يعني بتكون صيغة غير رسمية بتتقال كده بين الأصحاب. وطبعا لو عايزين نقولها زي النيتيف انجليش سبيكرز بالظبط لو عايزين نقولها زي أهل اللغة أو الناس الناطقين باللغة نفسهم فهنعمل حاجة اسمها contraction. يعني ايه contraction؟ يعني ضم. يعني ايه ضم؟ يعني هضم الكلمات جنب بعض بحيث ان نقولها بشكل أسرع وعفوي أكتر. فبدل ما الاكسبريشن هو how is it going فأنا هضم how على is وهتبقى house وبعدين هضم لهم it فهتبقى house it. وكلمة going هقف عند sound هقف عند حرف ال N مش هنطق الجي خالص فهتبقى going. How's it going? Hey, how's it going? Hi everyone, how's it going? The next expression is I've heard a lot about you. بالبلدي كده طبعا عارفك غني عن التعريف سمعت عنك كتير قبل كده. يعني مثلا صاحبتك بتتكلم عن جوزها كتير قوي طول الوقت بتتكلم عنه فلما مرة تصادف وتقابليه وتيجي صاحبتك تعرفك عليه فهتقولي له yeah, I've heard a lot about you. So nice to meet you. طبعا انت غني عن التعريف دي فلانة ملهاش سيرة الا انت ده انا حاسة اننا صحاب من قبل ما اتعرف عليك اصلا واكيد مبسوطة اني قابلتك. وطبعا هو هيرد ويقول all good things I hope اللي هو اتمنى يكون كل اللي انت سمعتيه عني كان كويس يعني سمعتي عني سمع خير. واكيد انت هتطمنيه وتقولي له yeah of course all good things اكيد طبعا سمعت عنك كل خير ويا رب فعلا يكون كل خير. وطبعا عرفنا لو عايزين نقولها زي النيتيفز بالظبط بسرعة هنعمل ايه؟ برافو عليكم هنعمل contraction. يعني ايه؟ يعني ضم زي ما هو معمول كده في كلمة I've. المفروض ان دي عبارة عن الضمير I وverb have have بس عشان يبقوا كلمة واحدة فعملنا contraction وبقت I've heard a lot about you. بعدين هيجي دور كلمة heard هنضمها على I've بس هنشيل ال H. ليه هنشيل ال H؟ علشان ال H ده ال ه sound
بيعمل كده effort، بيعمل مجهود وانا بنطقه. فالامريكانز لما بيلاقوا ان في sound، في صوت هيعمل stress على نطق الكلام او هيعمل ضغط على نطق الجملة، فبيطيروه، ما بيحبوش يتعبوا نفسهم. فبالتالي I've heard على بعضها كده هتبقى I've heard a lot about you. I've heard a lot about you. I've heard a lot about you. بعدين هيجي دور الثلاث كلمات التانيين. احنا خلاص عرفنا اول 3 كلمات I've heard a lot about you. بقى بدل ما اقول a lot about you فهضمهم على بعض فهتبقى a lot about you. جت ازاي؟ حرف التي في كلمة a lot هينحصر لما اضم a lot على about، هينحصر بين صوتين متحركين اللي هما ال O والان، ودي في الامريكان بيسموها فلاب تي. فلاب تي يعني ما بتنطقش تي زي ما انا عارفها، هي بتنطق سوفت د، يعني دي خفيفة كده، فبتبقى اللودة. وبعدين كلمة about you، التيف about ما بنطلعش فيها الهوا للآخر، يعني ما بقولش about، لا انا بقولها about you كأني هقولها وبرجع في كلامي، فيبقى a lot about you. So the expression in the American way is I've read a lot about you. The next expression is what are you up to? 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 بتعمل ايه دلوقتي؟ وهي طريقة تانية للسؤال الشهير بتاع What are you doing now? بتعمل ايه؟ يعني لو عندك فضول تعرف صاحبك بيعمل ايه فهتتصل بيه وتسأله Hey, what are you up to? بتعمل ايه؟ او لو مثلا بتسألي صاحبتك هتعملي ايه النهاردة فهتقولي لها What are you up to tonight? هتعملي ايه النهاردة؟ Do you have any plans tonight? هل عندك اي خطط للنهاردة؟ او لو مثلا هتسأليها عن خطط لعطلة الاسبوع فهتقولي لها What are you up to on the weekend? هتعملي ايه في الويك اند اللي جاي؟ Do you have any plans on the weekend? هل عندك اي خطط لقضاء عطلة الاسبوع؟ فالتعبير ده بيحتمل معنيين. المعنى الاولاني هو انك تسأل صاحبك بيعمل ايه دلوقتي، او بتسأل الشخص اللي انت عايز تسأله هو بيعمل ايه دلوقتي، او لو بتسأله على خطط في المستقبل لحاجة هو برضو هيعملها. بس لو صاحبك مش عايز يقولك هو بيعمل ايه او هو فعلا مش بيعمل حاجة عادي يعني، فهيقولك not much or nothing much، يعني مفيش حاجة معينة. طب لو هو فعلا بيعمل حاجة هيقولك ايه؟ just finishing my work، مثلا بخلص شغلي، or just watching TV، بتفرج على التلفزيون. وخلي بالك هنا هو ما قالكش just I am finishing my work، لغى البروناون، لغى الضمير ولغى verb to be. ليه؟ علشان اتفقنا ان هما بيحاولوا يعملوا reduce، يقللوا على قد ما يقدروا في الاجابات. حتى كلمة just ما قالهاش just، ما نطقهاش، قال just finishing my work، just watching TV، just walking my dog، يعني مجرد ان انا بتفرج على التلفزيون او بخلص شغلي او بمشي الكلب بتاعي. طب لو عايزين نقولها اسرع هنعمل ايه؟ على طول هنروح للcontraction. طيب what و are عايزين نضمهم على بعض. what are you up to؟ what و are لما نيجي نضمهم على بعض هنلاقي الفلاب تي اللي احنا قلنا بتتحول لسوفت دي، فهتبقى ودا. وبعدين اليو والاب هنضمهم على بعض فتبقى يب. ودا يبتو. The next expression is let's give it a go. Let's give it a go. Let's give it a go by selecting a random image. Let's give it a go by selecting a random image. Let's give it a go. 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 بالبلدي كده تعال نجرب حاجة جديدة. يعني مثلا صديقك بيقترح عليك انكم تجربوا مكان معين والمكان ده انت ما جربتوش قبل كده، فبتقول له ليه لا تعال نجرب. Let's give it a go. Let's give it a go. طب ولو عايزين نقولها اسرع اتفقنا ان احنا هنعمل ايه؟ contraction، هنضم الكلمات. فبدل ما نقول let's give it a go ممكن نشيل let's خالص ونخليها give it a go. give it a go. طيب كلمة give هتنتهي عن sound v، الصوت بتاع ال v،
وبعدين كلمة it مع a اللي هي بتاعت ago هتبقى التي وقعت بين two vowel sounds، بين صوتين متحركين، فهتتنطق soft d، فهتبقى give it a go. give it a go. So let's give it a go.